انا سقطت. لو انت في تالتة ثانوي وعديت الفيديو ده كده يبقى انت شبه انك هتسقط، ولو انت برضو في تالتة ثانوي وعايز برضو من السنة اللي فاتت يبقى 100% الفيديو ده هيغير تفكيرك. طيب خليني اقولك ان انت لو في تالتة ثانوي دلوقتي وما كملتش الفيديو ده للاخر وما سمعتوش للاخر وما عملتش كل اللي فيه هتسقط. في وجع ما بيبانش، وجع انك تشوف ناس كانت معاك وبقت قبلك، وناس كانت بتسألك وبقت احسن منك، وانت للأسف لسه واقف مكانك. انا سقطت، والجملة دي محدش بيحب يقولها، مش علشان هي صعبة بس علشان اللي بعدها اصعب. نظرة صحابك ليك، نظرة اهلك ليك، نظرة جيرانك ليك، ونظرتك لنفسك. انا عايز احكي لك عن حد كان طبيعي جدا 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 جدا، بيذاكر، بيحاول، بيعافر، بس كان بيأجل وكان بيقول لسه بدري، طب هبدأ بكرة، طب لحد ما لقي نفسه متأخر، ويوم النتيجة ما كانش مستعد. مش علشان هو كان غبي، بس علشان ما كانش صادق مع ربه أولا، وما كانش صادق مع نفسه. البيت ساكت، نظرات الناس قليلة وساكتة، والكلام قليل، نظرات كتير. قام قاعد لوحده وقال جملة واحدة بس: أنا ضيعت نفسي. خليني أقولك الحقيقة، أصعب حاجة بعد السقوط مش السقوط نفسه، أصعب حاجة بعد السقوط إنك تصدق إنك فاشل، وعقلك نفسه يحاول يقنعك بده، يقولك خلاص سيبها، انت مش عارف، وانت فاشل، وانت وجلد ذات بقى، ومفيش حسن ظن بالله، مفيش كله سلبيات سلبيات سلبيات، نفسك بتروض لك ده، ونفسك وتخيلات، ولو ما حصلش، ولو لو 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 دايما المؤمن مرتاح. فانت لو مؤمن بالله واحسنت الظن بالله، يعني تفاءلوا خير تجدوه، ولكن عقلك هنا بيضحك عليك. وزمان قالوا العثرة لا تقتل، لكن الاستسلام يفعل. وكل انسان ناجح وانسان عظيم في الدنيا هنا ليه كان ليه لحظة وقع فيها، وربنا سبحانه وتعالى قال إن مع العسر يسر، مش بعد العسر معاه. يعني انت في أسوأ لحظة ليك في طريق بيفتح ليك، بس ما بيفتحش لأي حد، بيفتح للي يكمل. وفي حاجة عايز أقولها لك يا عم ناضج، أنا كنت قارئها في كتاب، إن ربنا لو أحب عبد بيبتليه يزيد مكانته عنده، ومش علشان يعذبه، علشان يختبر قوة صبره وقوة إرادته وقوة يعني إنه هيشوف إنه هيحسن الظن بالله ولا لأ. فخليني أقولك يا عم الناضج، أنت مش شخص عايد السنة وشخص فاشل، أنت إنسان بيغلط وعنده لازم يعدي بتجربة، ولازم يقع ولازم يقوم، والتجربة دي لو فهمتها صح هتخليك أقوى من أي حد بدأ الأول. وقال الإمام الشافعي: بقدر الكد تكتسب المعالي. يعني اللي هتتعب فيه دلوقتي هو اللي هيطلعك من اللي انت فيه. خلينا نبقى صراحة كده مع بعضينا يا عم، انت غلطت، أجلت، ضيعت وقت، بس برضو انت لسه هنا دلوقتي. احنا في شهر 4، هل المراجعات النهائية هتبقى كافية انك يعني لو حتى ما بدأتش او مقصر في اللي فات او كل ده؟ انا قايل قبل كده في فيديو ان المراجعات النهائية والله العظيم كافية ووافية كمان، حتى لو انت عايد السنة او معاك مواد كافية والله العظيم. واكيد انت فاهم الكلام ده. وفي ناس مش مشكلتها مش انها مش عايزة، مشكلتها انها تايهة، وساعتها بتحتاج حد معاك يقولك تعمل ايه، يرتب لك يومك، يمشي معاك واحدة واحدة علشان عايز توصل. وصدقني الناس هتنسى انك وقعت، بس مش هتنسى انك رجعت. واللي بيحدد مستقبلك مش اللحظة اللي انت وقعت فيها، لكن اللحظة اللي انت قررت تقوم فيها حتى لو محدش شايفك. كفاية ربنا شايفه. نيجي لأهم بوينت في الفيديو، أنا زي ما قلت لك إن أنت محتاج حد يبقى شايف الطريق غيرك، وده اللي أنا بعمله مع الطلاب اللي أنا متابع معاها. بعمل لهم جداول، بتابع معاهم يوميا، بشوفهم يعني إيه مشكلتهم، إيه المشكلة اللي هم تايهين فيها، وببتدي نشتغل على المشكلة دي. بنظم لهم وقتهم، بنظم لهم جداولهم، وده بيقلل التوتر، بيقلل التشتت، وبيزيد من الإنتاجية. وفي الآخر ما تنساش ان دكتور حسن هيفضل مقتنع بيك للأبد مهما كنت. والله العظيم. السلام عليكم.